واليوم اجا دور اللقطين، وبعرفكن اليوم على عيلة جديدة انضمت إلنا، بابا لقطين، ماما لقطين، و bébé لقطين. مش شوربة اللقطين، مش مربى اللقطين، ولا لقطين بطحينة. شو حنعمل اليوم؟ اليوم أكلتنا يا حلوين أكلة أفريقية. يلا نحضر هالأكلة سوا. أنا نسيت لكم كمان إنه هالطبق كتير طيب وبيتقدم مع رز بيتحضر بطريقة مش تقليدية أبداً وغريبة، فتابعوا للنهاية وأكيد أكيد أكيد حتتشكروني على هالأكلة. وشوفوا لي هالالوان والجمال. عندنا اللقطين هون عم ينسلق، وهون الصوص اللي طحناها، وشو عندنا كمان هون اللحمة عم تنسلق. وإضافة السبانخ بالأخير ليضل أخضر وحلو. وهيك بنكون عملنا سوا أكلة التوشين النيجيرية لشعب الهوسة، بتتقدم مع كرات الرز التو. بنحضرها مرة الجاي.